نوال. اليوم راني كنفيلمي لكم ولكن كاين البرد عندنا. شوفي اختي الطبيعه عندنا كي دايره. هادي راه الطريق ديال السد ديال المعروضين. اليوم عندنا البرد هنا. دابا كنطل من البالكون قادي في السطح. كاين هنا بيت وبالكون زوين ومسخون. حنا دابا كنسقيو. هذا المعدنوس ياك عبد القادر، المعدنوس هذا ولا الكرافس؟ كرافس. هذه قريعه اللي مليتها هي ياك سلاوي. الخوخات. شنو الحامض هذا؟ هاد الدرهم ملي نبدا نشوي تعالوا درهم القباله كاين 40 في الزنقه. مطيشه ليه. مطيشه. ها البير. ندوز نشوف العنب. ها القزبر، ها المعدنوس، ها الباربق. تبارك الله وصل عن بشير الخير. ها العنبات. هذه الباربق. هذا السلاوي. العنب فين هو؟ نحيد هادشي ياه. باقا ياك. تتكبر ونذوقكم. وانا راه فزقت ياك. لا ندير مشي اللور. هنا كاينه لافوكا قالوا لي وقيله. المهم دور بهم الدرا ما عرفتش علاش.
ايوا تاني راهي قريعه تاني. ايوا هالخير تبارك الله.